إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس مايكروسوفت أكسس للمبتدئين. إذا كما شفنا في الدرس السابق قلنا بأن لاكسي الميكروسوفت أكسس من بعد ما تنكريو لا باز دوني ديالنا أول انترفاس تيجينا هو هذا. دونك الانترفاس هو لا كرياسيون دي طابل. دونك قبل ما نبداو نكريو لي طابل ديالنا خصنا نعرفوا اول شيء ان مايكروسوفت اكسس يعتمد على لا كرياسيون دي زوبجي. دونك لي زوبجي فيهم يقدروا يكونوا دي طابل، يقدروا يكونوا دي روكيت، يقدروا يكونوا دي فورمولير، دي زيتا اكسيتيرا. دونك هاد لي زوبجي فيهم دو تيب ديال لافيشاج. هنايا ديال اي اوبجي يعني التكريه في لاكسيس فيه دو تيب ديال لافيشاج. لافيشاج الاول سي افيشاج او مود نورمال، وكاين افيشاج او مود كرياسيون. دونك سوا كاينين يعني دو مود افيشاج اي مود كرياسيون. دونك مود افيشاج شكي يعطينا هنا، تيعطينا لي دوني ديالنا يعني اللي ديجا تيكونوا ستوكي في لا طابل، مود كرياسيون تعطينا لا ستركتور ديال لا طابل. دونك احنا غنكليكيو على مود كرياسيون. دونك اول شيء باش نكريو اون طابل خصنا اول شيء نكريو لا ستركتور ديالها. دونك باش نكريو لا ستركتور ديالها خصنا نمشيو للمود كرياسيون. اول شيء اون فوا نكليكيو على مود كرياسيون غادي يعطينا بعدا اول شيء لونجسترمون ديال لا طابل. دونك غادي نبداو مثلا لا طابل الاولى عندنا غادي نسميوها طابل كليون. دونك هاد لا طابل كليون اول شيء خصنا نبداو نكتبو بهاد الطريقه لي طابل. من الاحسن سبيسيفيو في الاول بان مثلا هادي راه سيت اون طابل سبيسيفيو لو نون ديالها، ولكننا غنديرو شي اسباس تنعوضوه بالاندرسكور يعني بالتيغي ديال الويد. دونك علاش؟ باش من بعد غادي نشوفوا باننا من بعد ملي تنبغيو نغوشيرشيو ولا نخدموا على لي شون غادي يسهل علينا هادشي. دونك ما نبقاش نقلب بانني داير ليسباس هنا ولا شي حاجه اخرى، يقدر ليسباس لاكسيس يقرا عليا حاجه اخرى. دونك من الاحسن اللي السميه ديال لا طابل تكون كلمه واحده، وتكون قبل منها واحد العلامه تدل بان مثلا هذه سيتون طابل. من بعد ملي غنكريو مثلا اون روكيت غادي نسبقوها بروكيت باغ اكزومبل لو نون ديالها. دونك هذه ماشي قاعده اوبليغاتوار، ولكن ممكن اننا باش نسهلوا الخدمه ديالنا وباش نورغانيزيو الخدمه ديالنا نبقاو نخدموا بهاد لا ميثود هذه. دونك غادي نديرو اوكي. دونك ها هي لا كرياسيون ديال لا طابل. اول شيء الا لاحظتوا هنا عطينا النيميرو، وعطينا هنايا التيب دو دوني، وعطينا اون ديسكريبسيون. دونك بالنسبه لو شون لو نون ديال لو شون يعني هو اللي غنخدمو باش مثلا كما قلت لكم نكريو اون طابل خصنا نكريو لا ستركتور ديال هاد لا ستركتور تيكونوا فيها بليزيور شون. يعني اون طابل فيها بزاف ديال لي شون، بحال بغينا نقولوا واحد الطابلو وفيه دي كولون. هاد لي كولون خصنا نسميوهم مثلا كما قلنا طابل كليون. شنو ممكن يكون فيها؟ باغ اكزومبل ممكن يكون فيها النيميرو ديال الكليون، ممكن يكون فيها لا ريزون سوسيال ديالو، لادريس تليفون، ليميل باغ اكزومبل ليدونتيفيون فيسكال ديالو، سيت ويب الا كان عنده اكسيتيرا. دونك هادشي اللي غادي نكريو هنا. ولكن حنا قبل ما نبداو هنا في لا كرياسيون دونك اول شيء غادي نعرفوا كيفاش تدار لا كرياسيون ديال هاد لي شون. دونك لا كرياسيون ديال لي شون اول شيء هنا تنسبيسيفيو لو نون ديال لو شون، ومن بعد خصنا اوبليغاتوارمون نسبيسيفيو لي تيب دو دوني. دونك قبل ما نبداو نخدموا لي طابل ديالنا خصنا نعرفوا بان هاد لي تيب ديال لي دوني راه سون اوبليغاتوار. ما يمكن لياش ندخل ان نون دو شون وما نقولوش شنو هو ان تيب دو دوني. يعني قبل ما نبدا لو طرافاي ديالي مثلا نكري لي طابل ديالي خص يكون عندي في واحد الورقه بان شنو هما لي طابل، شنو هما لي شون
في كل طابل وشنا هو لي تيب ديال لي دوني ديالي. وهاد لي تيب دو دوني راه ما خصنيش نغلط فيهم. باغ اكزومبل ما خصنيش نحط واحد لو شون باغ اكزومبل نيميريك نعطيه ان شون تكست ولا شون تكست نعطيه نيميريك. دونك باش نعرف هاد لي تيب دو دوني اللي عاطيني لاكسيس اول شيء غادي نحاولوا نعرفوا كل حاجه بوحدها. دونك بالنسبه لنا عندنا هنايا لي تيب دو دوني. كاين اول تيب دو دوني كاين تكست يعني تكست. هاد لو تيب دو دوني تكست هانتوما غتلاحظوا ملي غنكليكي عليه هنايا تكست غادي يعطيني هنايا لا طاي دو شون 255 كاركتير. دونك هاد لو تيب دو دوني تكست راه هو سي ان تيب تكست وفيه ان نومبر دو كاركتير اللي ما يديباسيش 255. دونك مثلا الا درت له 260 باغ اكزومبل ما غيبغيش هنايا، دونك ما يبغيش يدوز غادي يعطيني ايرور. دونك من الاحسن ها هي لا فالور بروبريتي قالك دوا تيتر كومبريز اونتر 0 et 255. من بعد عندي لو شون ميمو. دونك نخليها هنا 255 نمشي لو شون ميمو. لو شون ميمو ما كاينش هاد لوبليغاسيون ديال 255 كاركتير. دونك هادي ماشي اشكاليه. دونك غنحيد بعد هاد الكلي بريمير. من بعد غادي نشوفوا شنو هي ان كلي بريمير وغنبدا نبدل لي دوني ديالي. لو شون ميمو ما كاينش واحد لا طاي ديال لي سيت ليميتي ليا هاد الشون. لو شون ميمو سي ان شون تكست ولكن لو نومبر د كاركتير ديالو ديباس 255 كاركتير. كاين لو شون نيميريك. لو شون نيميريك تنحتاجو وقتاش الا كنت غادي نخدم بهاد لو شون نيميريك غندير به دي كالكول. باغ اكزومبل ندير واحد لا سوم ولا ندير فيه دي فونكسيون. يعني الا كنت غندير فيه دي كالكول خصني نردو هاد لو شون نيميريك. سينو الا ما كانش غندير فيه دي كالكول باغ اكزومبل واحد النيميرو ديال ليدونتيفيون فيسكال ما عندي علاش نديرو ان شون نيميريك. يعني نديرو ان شون تكست ولكن نكتب فيه دي نيميرو ماشي اشكال. دونك عندي لو شون داتير يعني فيه سوا ندخل لا دات. كاينين بليزيور فورما ديال لا دات. يعني الا بغيت لا دات كومبليت لا دات فيها حتى لور كاينه لا دات ابريجي. اذا من بعد غادي نشوفوا هذا لو شون دات اي اور ديتايي يعني فيه هذا غير شون فيه سوا لا دات سوا لور سوا لي دو. دونك كاين لو شون مونيتير. لو شون مونيتير هو لو شون الا بغينا نقولوا لو شون مونيتير بحال سي ان شون نيميريك ولكن زايده فيه واحد لوبسيون اللي هي الديفيز. الديفيز مثلا هذه مثلا الا كليكيت على الشون مونيتير هنا اوتوماتيكمون غادي يمشي يشوف ليا في الويندوز شمن ديفيز مدخل انا باغ ديفو. الا كنت مدخل الديرهام راه غتبدا تخرج ليا اون ديرهام. كنت مدخل الاورو كذلك ولا الدولار. دونك هادشي اللي كاين في الشون مونيتير. كاين ان نيميرو اوتو. نيميرو اوتو هي الا بغيت انا لاكسيس يبدا يعطيني نيميروطاسيون اوتوماتيك في هاد لي شون ممكن ندخل ليه نيميرو اوتو. دونك ويكون باغ اكزومبل انكريمونتي. دونك كاين فيه دو تيب من بعد غنشوفهم سوا انكريمونتي سوا الياتوار. يعني انكريمونتي يعني غيبقى غادي 1 2 3 4 5. الياتوار غادي يبدا يحط ليا لي نيميرو على حساب الياتوارمون. كاين ان شون وي او نو. هاد الشون وي او نو تيتسمى ان شون بوليان يعني فيه فغي او فو. خدام بلو سيستيم بينير. سيستيم بينير سيتادير فغي او فو. يعني هذا غادي نشوفوه تنحتاجوه باغ اكزومبل الا كنا غنديرو دي كازا كوشي ولا دي بحال بغينا نقولوا دي اوبسيون الا بغينا نبقاو نكوشيو شي حاجه. كاين ان اوبجي او ال. اوبجي او ال هو واحد لوبجي اكسترن. باغ اكزومبل بغينا ندخلو مثلا نزيدو مثلا باغ اكزومبل الا كنا غنكريو كليون باغ اكزومبل ممكن ندخلو التصويره ديالو يعني ليماج الفوتو ديالو. دونك ليماج ديالو ممكن ندخلوها سو فورم دان اوبجي او ال. كاين لو ليان هايبر تكست باغ اكزومبل كيما هضرنا قبيله قلنا ممكن نكريو في لي شون ديال الكليون ممكن نزيدو لو سيت ويب. يعني ممكن نكريو سو فورم دو ليان هايبر تكست. هنا كاين بيس جوينت يعني الا كان هذا لو شون غادي نحط فيه بيس جوينت ممكن نكري ان شون بيس جوينت. يعني مثلا شي دوكيمون بي دي اف باغ اكزومبل
الا كنت غنكريي هادشي ديال لي كليون، نقدر نحط مثلا ستاتيو ديال هاد الكليون باغ اكزومبل، نحطو كوم بياج. كاين هاد لو شون كالكولي، يعني ممكن هاد لو شون كالكولي هو اللي غيعطيني دي كالكول نخدم عليهم. مثلا غادي يتبازا على دي شون نيميريك اللي قلنا في الاول، وممكن هاد الشون كالكولي تكالكيلا ديريكتومون في لا طابل. وكاين ان شون اسيستون ليست دو شوا، هذا من بعد غادي نشوفو اون ديتاي. هاد الشون اسيستون ليست دو شوا فيه دو تيب ديال لي ليست، فيه لي ليست ديرولونت وفيه دي زوتر ليست. وهذا سوا غادي نسيزيو لي دوني باغ اكزومبل مانيوالمون في ديك لا ليست، الا كانت هاد لا ليست فيجي ما غتبدلش، سوا غادي نبازيوها على اون اوتر طابل. دونك غنديرو هاد لا ليست دو شوا تبازا ليا على اون اوتر طابل. الا كنت اشاك فوا تنبدل مثلا هاد لا ليست، ممكن نبدل لي شون ديالها. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم. حاولنا نشوفوا اول شيء لي تيب ديال لي دوني اللي هما مهمين جدا قبل ما نبداو نكريو لا باز دوني. وشكرا، الى اللقاء في الدرس المقبل ان شاء الله.